le chemin pour la Coupe d'Afrique, il passe par ce genre de match. راني مقلق باسكو on peut pas attendre حنا لا دوزيام ميتون بحال اللي درنا باش نلعبوا في مستوى ديالنا. الدراري مع صايمين مع الاخر رمضان يمكن لي زيفور وعندنا الدراري اللي كيلعبوا بزاف تشامبيونز ليغ اوروبا ليغ سا سي ان بوبليك هو البوبليك اللي غيعاوننا ان شاء الله باش ندوي لا كوب دافريك. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم الدراري غادي يكون سبيسيال، غادي نهضروا فيه على التوقف الدولي ديال المنتخب المغربي وشنو طرا فيه وهاد الفتره هذه كامله، علاش كانت هاد اللائحه هي اللي تستدعات بالضبط، وشنو هما الاختيارات اللي كانوا مناسبين وليد الركراكي والاختيارات اللي ما ناسبوش. بالنسبه للتوقف الدولي كانوا عندنا جوج ديال الماتشات، الماتش الاول مع النيجر والماتش الثاني مع تنزانيا، وبجوج هما الماتشات اللي كانوا كيبينوا ان المستوى ديالنا ما واجدش للكاف. كانوا بزاف ديال التعاليق ديال الناس اللي خرجوا كياتاكيو وليد الركراكي واللعابه ديال المنتخب. دونك الفيديو ديال اليوم الدراري غادي نديروا فيه واحد الاناليز، غادي نشوفوا فيه اللعابه اللي تختاروا وشنو هما الاسباب اللي خلاونا نربحوا هاد الماتشات هادو بالطريقه هادي، واش بصح هذه النهايه ديال وليد الركراكي وما بقاش الاختيارات ديالو كتقنعنا، وحتى اللعب في التيران كيبين ان النيفو ديالنا ما واجدش 100% باش نقدروا نديو هاد الكلام. غادي نهضروا على 3 ديال المراحل المهمين في هاد الفيديو. اول مرحله هو الماتش ديال النيجر، وغادي نشوفوا كيفاش حكيم زياش تفاعل مع الجامعه، وغادي نشوفوا الماتش ديال تنزانيا. دونك اول حاجه ما تنساش انك دير لنا سبسكرايب لحقاش كتسيبورتيني بها بزاف، ولايك اللي كتدعمني بها حتى هي. بالنسبه للانستغرام وفيسبوك ديالي راه ديما كندير فيهم فيديوهات اللي كيكون عندهم علاقه بهذا الشيء اللي كنحط في يوتيوب. الا بغيتي تقدر تدخل عندي تما، راه غادي نخلي لك اللين ديالهم في الديسكريبسيون. اول حاجه متفق عليها انا ونتايا هي الاختيارات اللي دار وليد الركراكي في هذه اللائحه. غادي نبداو من الدفاع حتى للهجوم. الدفاع عندنا جواد اليامير اللي كان التاثير ديالو في التوقف الدولي ضعيف بزاف، لحقاش ما كانش واجد بدنيا 100%، وحتى كرويا اغلب ديال الباسات ديالو كانوا عشوائيين. اما بالنسبه للميليو اللي كان عندنا فيه امراب وناحي وكان معاهم دياز، كان الثلاثي هذا كان التاثير ديالو ضعيف بزاف وما كانش متجانس 100%، ما عطاناش واحد الحل الميليو اللي غادي يقدر يقربنا باش نقدروا ماركيو، خصوصا اوناحي اللي هبط ليه الريتم ديالو بزاف وما بقيناش كنشوفوه كيف ما كان كيلعب شحال هذا. يعني حتى داك اللعب ديال شد كره وقلب ليا على حل قدام ولا كيضيع كواري بزاف في الميليو، كيدير لي فوت حتى في لي باس، وهادشي اللي كيخلي لي زادفيرسير ديالنا يستافدوا من دوك لي كونتر اتاك، وهادشي اللي كيخلق مشكل للدفاع ديالنا. اما بالنسبه للامراض كما كنشوفوا انا في التيران باقي ما زادش ديفلوبا اللعب ديالو اكثر، يعني يقلب لينا على حلول لقدام. دونك هو كيريكوبيري لك لي بالون ومزيان في الالتحامات، لحد هنا ديفونسيفمون راه غادي معاك مزيان، ولكن ملي كتجي تحتاجو في لاطاك باش يقلب لك على واحد الحلول اللي غادي يعطيك كواري ديال القدام ولي لك بين لاطاك والديفونس، باقي ما شفناش هادشي لحد الان. غنشوفوا دابا لاطاك لان فيه راس الحربه النصيري كاين معاه بن الصغير وينغ في اليسر وعاد رحيمي وينغ على اليمين. دونك هادو اتاك اللي ما دارش شي حاجه في الماتش ديال النيجر، خصوصا الكواري اللي ضيعنا قدام برا، وهادشي اللي خلانا اننا نخرجوا من الماتش وما نكونطروليوش 100%. دابا غادي ندوزو للتعويض ديال اللعابه اللي كان في النظر ديالي انهم يقدروا يدخلوا. كما قلت لك هذه كتبقى وجهه النظر ديالي انايا، وكل واحد فينا يقدر يعطي الراي ديالو في التشكيله اللي كان يمكن لها تدخل من الاول. انا بالنسبه لي الماتش ديال النيجر كان يقدر يبدا بايغامان حيت كان واجد 100% مع الرينجرز، وحتى البيرفورمانس ديالو مؤخرا طالعه بزاف، دونك كان يقدر يعطينا حلول اكثر من النصيري. كان الحاجه الوحيده اللي يقدر يديرها هي انه كيتسنى كره الوسط، حتى داك البريسينغ اللي كنا كنتسناو منه ما كانش، كان بقى غادي يدور بلاصتو وكيتسنى كره في لابواط. دونك ما دار حتى شي حاجه اللي كتبين انه غادي يعاونك في لاطاك ولا يقلب لك على الحلول. زاد عطاه فرص كثار ولكن ما عطاناش شي حاجه اللي كنا كنتسناوها قدام برا. ندوزو دابا لبن الصغير، اغلبيه ديال الماتش كان تقريبا طالق رجلو، ماشي داك النيفو اللي كنا كنتسناوه فيه، وما عطاناش حتى هو شي حلول. وراجع اللور ما كانش يقدر يدير لك واحد الاختراقات يدخل، ما كانش يقلب لك على حلول باش يقدر يعطيك شي هجمات ديال البيوت ولا كادري لك كواري البار. ما شفناش داك بن الصغير اللي تنعرفوه حتى هو، وهنا كان يقدر يبدا الماتش بالزلزول. اما بالنسبه للوين كنتي تقدر تطلع عليه دياز وتدخل الخنوس والسيباري بلاصه اوناحي، لان اوناحي الصراحه ما دار والو في الماتش ديال النيجر وكان فريمون قاتل الريتم ديال الماتش. اغلبيه ديال الكواري اما كيضيعوا ليه قليل فين تيعطي لي باس اللي كيكونوا حاسمين. كان يقدر كما قلت يدخل بالخنوس والسيباري، لانهم فريمون فاش دخلوا راه داروا واحد الشونجمون كبير في الاخر ديال الماتش، بسببهم قدرنا اننا نتغلبوا عاوتاني في الماتش. وحتى ابراهيم دياز وليتي كتشوفوا لاعب مرتاح، يعني لقى اللي غادي يقدر يتفاهم معاه واللي كيعطيه حلول لقدام. الا عولتي على دياز بوحدو في ميليو راه ما غاديش يعطيك حل. كيبان لي انه ضروري خصو يلعب جناح ايمن ودخل معاه الخنوس والسيباري، هكا غادي تقدر تلقى بزاف ديال الحلول. بالنسبه لي الماتش ديال النيجر كان يقدر يخرج بواحد النتيجه اللي كبيره بزاف،
ضيعنا بزاف ديال الفرص. حتى الاختيارات ديال وليد الركراكي ما كانتش هي هذه. البدايه ديال الماتش كيبان لك ان الريتم طايح بزاف، وصل الميطه الاولى اللي ما استفدناش من بزاف ديال لي زوكازيون قدام برا. بالنسبه للماتش ديال النيجر خرج وليد الركراكي في الندوه الصحفيه وقال لهم باللي ان الجمهور كان واحد من الاسباب اللي خلانا نربحوا بهذه النتيجه هذه. انا كنبغي نعلق على واحد القضيه اللي هي ان المنتخب المغربي هو الجمهور. يعني الا ما كانش عندك الجمهور المنتخب ما كيكونش ضاغط، ما كيكونش لاعب 100% بديك الكونسونطراسيون اللي كنبغيوها حنايا في التيران. من هنا كنبغي نقول تحيه للناس ديال وجده لحقاش فريمون سيبورطاو الفريق عطاو داكشي اللي قدروا عليه. انا وليد الركراكي عاوتاني غادي يقول واحد القضيه اخرى، هي انه اللي بان ليه ناعس في الفرقه راه ما غاديش نعطيوه قيمه وما غاديش يقدر يلعب. يعني خاص بنادم يتقاتل على البلاصه ديالو. هاد القضيه كنتفق معاه فيها لحقاش اغلبيه ديال اللعابه في الماتش ديال النيجر كانوا غا طالقين رجليهم وما كانوش لاعبين 100% كيف ما كنا كنتسناو. النيجر راه ماشي شي فرقه اللي كانت واعره واللي كانت صعيب اننا نماركيو على واحد الحصيله تهديفيه اللي كبيره بزاف. نقدر نقول لك ان بادو الزاكي كان عنده دور كبير لحقاش طرق لك اللور وخلاكش دير داك الاستحواذ السلبي. هنا نقدر نقول لك عول على بزاف ديال الفرق اللي غتلعب معاهم في الكاف غيديروا لك نفس السيستم ديال اللوج، يعني فراقي كاملين غادي يرجعوا لك اللور وغيخليو لك كره، وهنا خاصك انت تقلب على حلول باش تقدر تماركي. بالماتش ديال تنزانيا غادي يطرا واحد المشكل اللي هو حكيم زياش غادي يخرج بواحد البوست في انستغرام غيحتاجوك مره اخرى، غير ما تنساش كيفاش كانوا لعبوا فيك. انا الصراحه ما عرفناش شنو هو الميساج اللي بغى يقصد به، ولكن من خلال التحليل ديالي وشنو طاري ما تنساوش اخر توقف دولي قبل هذا كان طرا واحد المشكل بين حكيم زياش والركراكي. فاش كنت قلت لكم راه حيد ليه فولو من انستغرام طرا بيناتهم شي خلافات. كنظن انه داكشي عنده علاقه بالسياسه، وفي نفس الوقت ان زياش حتى الريتم ديالو هبط ما بقاش كيف ما كان. هذه حاجه الاولى اللي ما غاديش تخليه اولا يتسدى اللائحه كما كيقول الركراكي انه اللي واجد راه هو اللي غادي يدخل واللي ما واجدش راه ما غاديش يدخل. اما بالنسبه لحكيم زياش كما قلنا راه الموضوع ديالو باين هو انه محال واش غادي يعاود يلعب في المنتخب نظرا لهاد الخلافات اللي عنده دابا مع الجامعه. باش الرقم ديالو ما بقاش عنده وتعطى الادم ازمه. غندوز دابا الماتش ديال تنزانيا وغنشوفوا اللائحه ديالو اللي كانت استدعات، واللي الصراحه كانت لائحه فيها اختيارات شويه مزيانين، وقدرنا اننا نكسبوا واحد اللاعب اللي مزيان وغادي نتفقوا عليه كاملين اللي هو بالعامري. صراحه بالعامري كانت هذه الفرصه ديالو ثانيه مع المنتخب اللي غادي يبين فيها انه تيستاهل ديك البلاصه. كما شفتوا اشرف حكيمي كان عنده جوج كارطات صفرين، هادشي اللي ما خلاش باش يلعب، هادشي اللي خلى ان مزراوي يلعب رايت باك وبالعامري دخل ليفت باك. هنايا قدرنا نستافدوا من بالعامري بزاف، عطانا حلول، عطانا دي باس اللي كانوا زوينين، والصراحه دار ماتش اللي في المستوى وكيستاهل انه يقدر يلعب الماتشات الجايين. اما بالنسبه للديفونس بقى عندنا كما هو نيف اكرد ولعب معاه جواد الياميق اللي تا هو غادي نهضروا عليه. الصراحه كان كارثه في هذا الماتش هذا وما عطاناش شي حلول اللي كثيره. اغلبيه ديال لي باس ديالو عاوتاني غالطين، بزاف ديال لي ديشي كما قلنا وبزاف ديال الاخطاء، يعني ما كانش السيد مكونسونطري 100% في الماتش. غنجيو للميليو غادي نلقاو الخنوس والصباري وامراب. الصراحه احسن حاجه هي انه دخل بالخنوس والصباري اللي فريمون انعوني انا وسط الماتش وداروا بزاف ديال الحلول. هكا نورمالمون كان خص يبدا بهم الماتش الاول. شي اللي تيجوا تلاحظوا راه هما اللي داروا الفرق في الماتش الاول وهما اللي عاودوا داروا الفرق عاوتاني في الماتش الثاني. ملي تكونسونطراو ودخلوا في الماتش راه قدروا يعطيونا حلول لقدام، قدرنا نماركيو واحد جوج ديال البيوت اللي جاو بزز. دونك تقريبا كان هذا هو الميليو اللي خاص يبدا به الماتش من الاول في النيجر ما كتبش. اما بالنسبه للاطا كان الزلزولي وكان حتى هو خصو يبدا شويلر كما شفتي معايا في الماتش. راه الزلزولي دار واحد الاختراقات اللي كانوا مهمين وعطانا بزاف ديال لي زوكازيون اللي جاو من جهته، وهذا هو الدور اللي كنعولوا عليه فيه. اما بالنسبه للسترايكر فكان عندنا النصيري اللي عاوتاني نفس المشكل طحنا فيه، هو اننا بقينا كنخرجوا ليه كواري من الجناب وكنتسناو يماركي لنا شي كوره، وهذا ماشي هو اللعب المنتخب وماشي هادشي اللي خصنا نعولوا عليه. لحقاش النصيري الا بقيتي كتسناه يلعب لك بحال هكا ما غاديش تقدر تخلق دي زوكازيون اللي غادي يعطيوك البيوتر، من غير انك تبقى تركز على الكواري اللي هما ثابتين وبقيتي تما كتضيع في الوقت. وهذا الشيء اللي طرا الصراحه جان في الماتش. اما بالنسبه لابراهيم دياز ما كانش داخل في الماتش تقريبا 100% لحقاش كانوا بزاف ديال لي باس اللي غالطين. وبالنسبه لي كنظن انه لعاب اللي ماشي ضروري يبدا معاك الماتش من الاول هو تيتولير، تقدر تدخلو حتى للاخر كما مع ريال مدريد يقدر يقلب لك الماتش. هنايا كنشوفوا ان وليد الركراكي عاوتاني دار دي شونجمون اللي ما كانش خصهم يداروا اللي هما الرحيمي وبن الصغير وأناحي. صراحه هاد اللعابه هما اللي كانوا تقريبا ما غاديش نقول لك هما اللي 100% قتلوا الماتش الاول، مي تقريبا هما اللي ما كانوش داخلين في 100% في الماتش ديال النيجر. عاوتاني خرج السيباري اللي كان عنده واحد لافه كبير في الماتش ودخل بلاصه أناحي. يعني راه مين دخل أناحي
ودخلوا معاه اللعابه الاخرين، هبط الريتم ديال الماتش بزاف، ما بقيناش كنشوفوا دي زوكازيون كيتخلقوا، ولات تنزانيا طاغيه علينا في التيران ديالنا، يعني ولا كنشوفهم كيديروا هجمه مورا هجمه مورا الشونجمون اللي كان دار. وغادي تلاحظوا حتى ان السيباري وسط الماتش تعصب شويه وهضر مع الركراكي لحقاش خرجوا في واحد التوقيت اللي كان مهم بزاف للسيباري، يعني يقدر يزيد يعطينا فيه شي بيت اخر. المهم الخلاصه ديال الماتش ديال تنزانيا هو اننا ما استفدناش عاوتاني من بزاف ديال اللعابه اللي عيطنا ليهم، صراحه نتمنوا اننا نشوفهم في الماتشات الجايين. مي بالخلاصه بالنسبه للماتشات بجوج النتائج ما كانوش مقنعين حتى لديك الدرجه اللي كنا كنتسناوها. كما شفنا هذا الفوز ديال اليوم راه ما جاش غير هكاك بالعشوائيه، وانما مجموعه ديال الشهادات اللي دارت الجامعه الملكيه ديال كره القدم، بالطبع فوزي القجع اللي كيصار تا هو ليل ونهار على هذا الشيء باش يقدر يتحقق. وعاد ما نساوش الرياضي الاول اللي هو جلاله محمد السادس، حتى هو عنده دور كبير في هذه النجاحات هذه. كما قلنا حاليا المغرب ضامن الفوز نسبيا، حيت باقي كنتسناو شنو غادي دير الفيفا مع المنتخب ديال الكونغو، ولكن كما قلنا حنا راه ضامنين التاهل دابا حاليا، وغادي نشوفوا شنو غادي يطرا من هنا للقدام. وبالنسبه لي هذه الخلاصه ديال الفيديو ديال اليوم.